أهلا بكم متابعي أخبار كورونا في الجزائر. إذن رسميا حسب وزارة الصحة ارتفاع حالات كورونا المؤكدة في الجزائر إلى 90، ومست كورونا 17 ولاية جزائرية. لأكثر تفاصيل ما تنساوش الجيم والاشتراك.